السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة وتفسير جديد. حلم الذكر الرجل في المنام كان الناس سألتنا فيه في التعليقات، فقلنا نشوف ايه الموضوع بالظبط ونعمل بيه فيديو نفيد بعض الناس. تفسير حلم الذكر الرجل للمرأة المتزوجة في المنام بيكون أحيانا أحلام من الأحلام غريبة وفي بعض الناس بتعتقد إن ده مليش تفسير وإن الحلم ده بيبقى حلم من الشيطان. بس احنا عاوزين نقوله في الفيديو ده اللي هو بيحمل خير كثير لصاحبة الرؤية. لو أول مرة تتابعنا في القناة ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد، ولو عندك حلم وحابب نعمل له حلقة زي اللي حضرتك بتشوفها دي يا ريت تكتبها لنا في تعليق، وإن شاء الله هنبحث عن تفسيره وهنعمل بيه فيديو نفيد بعض الناس. بيختلف الرؤية العضو الذكري للرجل بحسب الحالة الاجتماعية للراوي، كان هي عزباء أو متزوج أو متزوجة وهكذا. كل ده هنقوله بالتفاصيل في الحلقة دي. طبعا الناس اللي متابعنا من زمان احنا هنسيب كل التفاصيل او بحيث نختصر الوقت اللي انت لو حابب تشوف الاختصار على طول هتلاقيه اسفل الفيديو. هنبدأ اول حاجة معانا بالنسبة للفتاة العزباء او البنت العزباء. رؤية الذكر الرجل في المنام للفتاة العزباء على اقتراب الزواج، وهذا في حالة اللي هي رأته صدفة او حاولت او حد جعل اللي هو يراها رغم عنها. في بعد كده التبصص اللي هو التركيز عشان يشوف كان الفتاة عاوزة ترى العضو الذكري بالنسبة للرجل، فهي ترغب في الزواج والله أعلم. طيب لو هو كان طفل صغير في المنام بيدل على اقتراب الزواج من رجل ذي مال وجاه وسلطة بالنسبة للفتاة العزباء. أما ذكر الطفل في المنام الرجل بيبقى رزق وسعادة والأمنيات هتتحقق بإذن الله. أما عندنا بعد كده للمتزوجة وهو بتدل على ذكر الزوج في المنام للأخت المتزوجة على الحمل القريب بإذن الله. أما مرات ذكر جثة وكانت سعيدة بذلك فالحلم بيبشر بأن زوجها سيحصل على منصب كبير في الوظيفة بتاعته، أو عمله في التجارة هتكبر بإذن الله والله أعلم. في حالة رؤية المتزوجة إن ذكر زوجها في أذى أو ضرر في المنام فبتبقى الدلالة دي غير محمودة ومش كويسة، وبتعتبر اللي هي هتشوف متاعب خلال الفترة اللي هي جاية دي أو حملها والله أعلم. وكمان بيرمز إن لمرض الزوج في أما بيبقى اللي هو فيه أذى في العضو أما بالنسبة للمتزوجة إذا مسكت العضو بإيديها أو كده في المنام فده فوجدت اللي هو كبير ومنتصف في المنام، فبيدل ذلك على السعادة الزوجية والعلاقة كويسة معها ومع جثة وبتزيد حب وتعاون وتفاهم في الفترة الجاية بإذن الله. أما إذا رأت المتزوجة ذكر لطفل صغير في المنام فسوف إن شاء الله ربنا يرزقها بحمل قريب وهيكون ذكر ويكون سعيد إن شاء الله. أما في حالة رؤية ذكر طفل في حلمها في المنام بيشير بالمستقبل مشرق لهذا الولد بإذن الله والله أعلم. عندنا بعد كده رؤية ذكر الرجل في المنام للرجل ومعناه أو بيدل على إيه رؤية الرجل للذكر في المنام ليه كذا تفسير وتلاوات مختلفة أما لو نزل من رأسه حتى يراه الذكر ثم وضعه في فمه أو في الحلم فده بتدل على يموت الابن أو يتعرض حادث أليم والله أعلم. أما وضع الذكر في البطن الزوجة في المنام بالنسبة للرجل بيبشر اللي فيه اقتراب حمل إن شاء الله أما من رأى في الرجالة اللي هو ذكره بينزف دم فهو ده بيجامع زوجته وقت العادة الشهرية فعليه اللي هو يتوقف من الذنب ده عشان ذنب من الكبائر والله أعلم. أما بعد كده معانا بالنسبة للأخت المرأة الحامل وتفسيره رؤية ذكر الرجل في المنام بالنسبة للمرأة الحامل بتدل على الولادة إن شاء الله وهتولد ولد بإذن الله. عندنا بعد كده رؤية الذكر زوجها وتقولات ماسكاه بإيدها فسوف ربنا هيرزقها بمال وبنون وهيعيشوا سعداء هي وزوجها وأبنائها. رؤية الذكر الطفل الصغير في المنام
بتبقى رؤية محمود سير من البشرة والسعادة لصاحبة الرؤية. فعندما ترى المرأة الحامل ذكر الطفل المجهول، بقى الطفل وهي مش عارفاه مين يعني، فده بتدل على ان العلامات الحمل يعني او الانجاب قريب باذن الله. بعد كده معانا تفسير رؤية ذكر الرجل في المنام بالنسبة للشاب يعني. عندما يرى الشاب في منامه وكان عضو الذكري منتصب يعني وكان وقام بإخراجه يعني، فبيدل هذا عن الرائي هيتجوز إن شاء الله قريب وهيكون سعيد في زواجه بإذن الله. أما رؤية العضو الذكري وهو كان صغير يعني في المنام بتدل على الفقر وقلة المال والله أعلم. بيدل أيضا رؤية العضو الذكري في المنام بالنسبة للشاب على الرغبة في الجواز. أما بعد كده معنا من رأى اللي هو ذكره يعني كبير في المنام، فهو رزق وخير وقدوم بإذن الله يعني ورفع شأنه. ممكن تكون وظيفة أو ممكن تكون التجارة بتاعته هتوسع أو شأنه بين الناس والله أعلم. بعد كده معانا تفسير ختام العضو الذكري يعني، أو بالمصري زي ما بيقولوا الطهارة. مرة في المنام وكأنه بيجري يعني بيعمل عملية طهارة للعضو الذكري، فبتدل على حسن دينه واقترابه بإذن الله. أما بعد كده مرة اللي هو شخص يعني بيحاول يعني بيطهره أو بيعمل له عملية الختام دي، فهي بشرى بالتوبة من المعاصي والذنوب ويستغفر ربنا كتير، وإن شاء الله هيتعدى على خير مع الأيام اللي هو فيها يعني. ختام الرجل بشكل عام في المنام بيعبر عن التقوى وحسن الخلق والسيرة الطيبة بين الناس، وكمان بيرمز ختام الرجل إلى صلاح الحال وتسيير الأمور والبعد عن الفحشاء والمعاصي والله أعلم. عندنا بعد كده تفسير رؤية ذكر الرجل الميت في المنام يعني لابن سيرين. رأى رؤية ذكر الميت في المنام هي لا خير فيها يعني، هي حاجة وحشة مش كويسة يعني، سواء كان الميت معروف أو مجهول للراوي. أما بعد كده رؤية ذكر ميت يعرفه يعني في المنام، فبتدل إن الميت ده عليه ديون وحقوق، حد يعني عاوز حد يدفعها بداله يعني، أو ما وصاش حد قبل وفاته اللي يدفعها. أما بعد كده من رؤية ذكر ولد متوفي يعني طفل يعني أو كده شاب لسه صغير في منامه، فبيدل إن الميت بيحتاج الدعاء، بيطلب الدعاء، فده هنا يدعي له يعني. ومن الأفضل اللي هو يعمل له عمرة أو يحج عنه والله أعلم. الأعزب لو رأى اللي هو كان ذكر ميت يعني مكشوف في المنام، فهو ده يعني إيه بيفضح أمره وبيكشف سره والله أعلم. أما بعد كده معانا تفسير لابن سيرين برضو. تفسير رؤية رجل له ذكرين في المنام لابن سيرين. عندما يرى الرجل أثناء نومه يعني وكأنه له ذكرين، الموضوع بيبقى عجيب يعني في الأمر يعني، فهذا بيدل إن الله يعني هيرزقه من حيث لا يحتسب بإذن الله. أما رؤية لزوجها يعني اللي هي البنت المرأة المتزوجة، لو رأت زوجها اللي هو ليه ذكرين في المنام، فدي إن شاء الله ربنا هيرزقها بالإنجاب الذكور والله أعلم. في حالة رؤية الرجل في منامه له ذكرين والأنثى 2، فده بيدل على زيادة الهم والفقر. وهناك تفسيرات أخرى يعني لهذا الموضوع أو الرؤية دي والحلم ده، فهو يعني إيه تأخير الراوي في الإنجاب أو الولادة الطفل أو مرض والله أعلم. أما إذا رأت المرأة في منامها وكان جثة يعني ذكرين وبيحاول إخفائهم في المنام، فذلك ده يعتبر عن الامتناع عن الزواج، الامتناع عن زوجته يعني، وعدم إعطائها حقوقها الشرعية. طبعا في آخر حاجة معنا برضو لابن سيرين، هو من مسك العضو يعني لزوجته يعني أو زوجها يعني، فبتدل في المنام على تعرضه لخسارة مالية كبيرة. بعد كده معنا تفسير رؤية ذكر الرجل منتصب في المنام يعني. عندما يرى الرجل في منامه وكان عضو الذكر منتصب أو بمعنى كبير يعني، وكان سعيد بالموضوع ده أوي في منامه، فبيعتبر اللي هو فيه ده اجتهاد وتفوق في مجاله العملي أو الدراسة ويعني وإن شاء الله هيحقق أحلامه وهيحقق اللي هو عاوزه يعني إن شاء الله.
رؤية الرجل المنتصب في المنام، يعني العضو الذكري المنتصب في المنام ووفير والمال إن شاء الله في حياته. بعد كده معانا من رأى الأكثر يعني إيه رأس العضو الذكري في يعتبر عن كثرة الذرية يعني من الذكور إن شاء الله. عندما يرى الرجل في منامه وكان بيحاول يعني الانتصاب ينتصب بعضو الذكري يعني، بس ما كانش فيه استجابة يعني، فيعتبر ده الفشل وتعطيل الأعمال أو البطالة في شغله والله أعلم. أما من رأى العضو الذكري مجروح يعني أو فيه جرح أو فهنا بيتعرض لمرض أو مشاكل في حياته يعني والله أعلم. بعد كده معانا تفسير حلم رؤية رجل يخرج عضو الذكر في المنام يعني. رؤية رجل مجهول يخرج عضو الذكر في المنام هي علامة على ارتفاع مكانة الرائي في عمله بين زمايله أو تجارته الفترة الجاية بإذن الله. أما من خرج اللي هو بيخرج عضو الذكر في المنام في الحلم يعني، فهي دلالة على القوة يعني وعلى العمل الصالح وصلاح الدين والدنيا بإذن الله. رؤية ذكر الرجل يخرج منه رغم عنه يعني بدون قصد يعني، فدي علامة على الصلاح الحال والأمور هتمشي زي ما هو عاوز بإذن الله. بيدل أيضا رؤية رجل معروف للراوي يعني في المنام بيخرج عضو الذكري فده بتدل على كثرة الأعمال الخير والاقتراب من ربنا. آخر حاجة معانا وهي تفسير رؤية ذكر رجل مقطوع في المنام. طبعا تفسير رؤية ذكر رجل مقطوع في المنام هي من الرؤى الغير محمودة والغير كويسة اللي هي يعني إيه ما فيهاش خير للراوي. قطع ذكر الرجل في الحلم يعني بتدل على الخسارة والحزن والأحداث الأليمة للراوي والله أعلم. رؤية العضو الذكري المقطوع في المنام الرجل المريض بتدل على وفاته، ومن قطع يعني عضو الذكري بإيده هيخسر المال بتاعه والله أعلم. أما آخر حاجة معانا وهي من رأى ذكره مقطوع وهو مصدوم في المنام فقد يمرض ابنه أو يموت والله أعلم. طبعا ده كانت كل الحلقة بتاعت النهاردة اللي هي كانت بنتكلم فيها عن رؤية العضو الذكري في المنام يعني. كان في ناس خايفة من الموضوع ده وبتشوفوا اللي هو موضوع وحش يعني أو بتفكروا من الشيطان، فقلنا نجيب الموضوع بالظبط يعني. فياريت لو تابعت الفيديو لحد دلوقتي أكون شاكر لك يعني. طبعا ما تنساش بقى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وياريت تعليم منك ده دعم لنا يعني. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.